واهلا بيكم في فيديو جديد. يا جماعه النهارده يا جماعه الموضوع مختلف يا جماعه، احنا ولا قاعدين في السيت اب ولا ورانا الحيطه ولا مركبين المايك. النهارده الموضوع مختلف يا جماعه. النهارده يعني سكر بره يا جماعه، يعني هتتكتب بحروف من نور، بحروف من نور مش من حزب النور، يعني تفهمين في التاريخ. ليه بقى؟ لان احنا النهارده يا جماعه هنكسر رقم قياسي جديد زي الرقم القياسي بتاع عيدان الكبريت. هنكسر النهارده رقم قياسي جديد، وهو بمنتهى البساطه يا جماعه اطول شليمو او استرو او شفاطه او مصاصه، يعني ايا كان. اهو يا جماعه 10 متر يا جماعه شليمو، قطره لا القطر ده في الدايره صح. طوله وانا ببص فين؟ طوله يا جماعه 10 متر. انت متخيل يا جماعه؟ احنا بنعمل يا جماعه الفيديو ده عشان احنا ما بنخافش، ويلا بينا ويلا نبدا الفيديو عشان مش هينفع نطول اكتر من كده. يلا بينا. طبعا يا اخوانا عشان نجرب البتاعه دي اللي هي الطويله دي، لازم نعمل حاجه نجرب بيها، يعني نعمل مشروب غازي او مائي او هوائي. لازم نعمل حاجه عشان نجربها. فاحنا بقى ايه، هنخترع حاجه دلوقتي كده. مع تقريبا ان عندي خروب، فهنعمل خروب، يعني مش عارف يعني شو نجرب طالما. المهم يا جماعه بعد ما عملنا المشروع، المهم يا جماعه احنا بعد ما عملنا المشروب الجميل ده، هقول لكم على الطريقه اللي احنا هنعمل بيها زي العمليه الانتحاريه اللي احنا هنقوم بيها. الموضوع بسيط. طبعا انا قاعد في الدور الثاني، تمام. فاحنا هنحط البتاع ده اهو هنا، الدورق ده هنا والبتاع ده هنا اهو، وهنوصل في قلبيه شوف سبحان الله، هنروح موصلين في قلبيه هذا الخرطوم، وبعدين ننزل بيه على السلالم، وبعدين ننزل بيه تحت في الشقه اللي تحت، ونجرب بقى. لان ما ينفعش يبقى فوق، لان ما ينفعش نبقى عكس الجاذبيه، لان لو بقيت عكس الجاذبيه تبقى صعبه، مش مستحيله. طبعا انا وقعت دلوقتي في مشكله كده بسيطه، اللي هو لما بحط والله انا مش عارف اسميه ايه. انا حاسس ان انا عندي مشكله في الاسامي جدا. مش عارف انا ليه لما بحط الخرطوم نسميه خرطوم بس على الله، يعني الاخوه السودانيين ما يزعلوش. لما بحط الخرطوم في قلب الدورق ده او الشفشق كما يقال، يعني كل ما لما بنزل بيفلت من فاحنا بقى لازم نفكر في نربطه بحبل ولا نعمل ايه، مش عارف. وربنا فكره. استنوا يا جماعه هي اي نعم فكره مكلفه، بس ثواني هننفذها حالا. والله يا جماعه يعني تحيا مصر 3 مرات. الشكرتون او السوليتيب او اللزاق، يعني يا جماعه مع اختلاف المسميات في كل قارات الدول الافريقيه والعربيه، احنا هنعمله باللزاق. احنا كده مش هنخلص النهارده.
يعني لازم. دي بقى مشكله اللزقه والسرتيب او يعني ايا كان اسمه امه ايه، مش مهم يعني. احنا كده مش هنخلص النهارده فعلا. ايه اوه. يا جماعة تعالوا بس هنا، الموضوع متعب يا جماعة جدا. هي فين؟ هي فين؟ هو فين؟ الموضوع ده لو فشل بعد كل التعب اللي انا تعبته يا جماعة، اللي انتوا بتشوفوه 7-8 دقايق ده انا بشتغل عليه 7-8 ساعات. فالموضوع ده لو فشل انا ممكن يجي لي سكتة قلبية دلوقتي حالا. يلا بينا نجرب يا جماعه، لحظه الحقيقه. ونجحنا يا شباب، نجحنا اقسم بالله. ده معجزه يعني. رقم قياسي مصر جديد. النور قطع، النور فصل، واحنا بنعمل اي حاجه تقول فيها مصر يا اخي. سبحان الله، اي حاجه تقول فيها مصر تنجح على طول بجد يعني. استنوا بقى نشوف حكايه النور ده اهو. يا جماعه بجد والله العظيم رقم قياسي مصر جديد، والموضوع مختلف تماما حقيقي. انا منبهر من نفسي. القناه اللي هنشهرها النهارده هي قناه استاذ جيمر، هتلاقوا اللينك بتاعها في الديسكربشن. اعملوا له سبسكرايب، وانت كمان ممكن نعمل لك دعايه للقناه بتاعتك لو انت حابب. الموضوع بسيط جدا، كل اللي انت تعمله اتاكد ان انت عامل سبسكرايب للقناه، وتعمل لايك على الفيديو ده، وتكتب لي تحت في الكومنتات ما يجراش حاجه عادي. تمام وما تنسوش ان احنا بنخافش. يلا بينا. وبكده خلص فيديو النهارده. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب، وما تنساش اللايك والشير، وتسيب رايك في الكومنت، وما تنسوش ان احنا بنخافش. ويلا بينا واشوفكم في فيديو تاني، والسلام عليكم.